السلام عليكم حبابي وصحابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ انا البنات راني فرحانة اليوم، فرحانة فرحانة فرحانة، واحد الفرحة ما قداتها فرحه، الله يدومها عليا فرحه يا ربي. وكنتمنى لكم حتى نتوما شي فرحه اللي تكون كبيرة كبيرة بزاف. البنات باركوا ليا، راني ضربت الالف البنات، وجيت غير نحط معكم هاد la vidéo هذا ونهضر معكم البنات. وكنشكركم وكنتمنى منكم تدعموني البنات وتعاونوني على السويعات نتاعي باش نطلعهم. وبغيت غير نحط لكم هذا الفيديو هكا بصراحة الله، باش هاد كنت صورت هاد الشيء هذا وقلت ننزل لكم، علاش لا، ونشاركوا معكم. وان شاء الله من هنا الفوق نبقى ننزل بحال هاد الفيديوهات هادو نتاع اوريفلام ان شاء الله بحول الله ديال اوريفلام. المهم هذا غير بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا، وباركوا لي الفرحة ديالي يا البنات، الله يخطيكم، الله يحفظكم، الله ينوركم. راني فرحانة بزاف البنات، فرحانة ما قدتني فرحه. ضربت الالف البنات. شفت اليوم دخلت للقناة كنقلب كنلقى راسي ضربت الالف، والحمد لله والشكر لله. وكنشكركم بزاف بزاف، وكنتمنى تبقى هكا ما توليش تطيح ليا. الهلا يخطيكم، الله يحفظكم، وعاونوني البنات في السويعات، الله يحفظكم، عاونوني البنات، الله يوقف معاكم. واللي عندها البنات المنتدى تحطني، الله يحفظكم ويخليكم صحيحتكم. ان البنات هاد الاقلام هادو راهم زوينين مجرباهم، وهذيك اللي دازت قبل من هذه اللي كنديرهم تحت العينين حتى هو راه زويون البنات، كيرطب هكا من تحت العينين، كيحيد داك الزرقيه ما كتبقاش تبان. المهم هاد الاقلام كاين البنات في الكحل، وكاين في الازرق، وكاين في الابيض، وكاين بجميع الالوان اللي بغيتها البنات راه كاين. وصراحة الله حتى هاد الشيء زويون هكايا، كنتمنى يعجبكم. وهنا البنات كاين هاد العكوره هادو اللي حتى هما زوينين بزاف بزاف، كاين المغلوق كاين المفتوح على حسب انت شنو باغية. المهم غير بغيت البنات نشارك معكم هاد la vidéo هذا، وبغيت نشكركم بزاف بزاف، ونشكر حتى اليوتيوب اللي عاوني وقف معايا، الهلا يخطيك، الله يحفظكم، الله يعطيكم صحيحتكم، الله يجعل ربي يوقف معاكم كما وقفتوا معايا. وراني فرحانة وفرحتي ما قداتها فرحه، كنشكركم بزاف بزاف. كنتمنىكم تدعموني البنات وتوقفوا معايا وتعاونوني في السوايع اللي راهم طاحوا ليا بزاف. وتبارك الله عليكم، الله يخلي لكم صحيحتكم. انا فرحانة هذا النهار، واحد الفرحة ما تصوروش البنات، والله واحد الفرحة الا بزاف بزاف. منين دخلت ولقيت طلعت الالف، واو وحق الله الا واحد الفرحة ما تصوروش، فرحت مزيان هذا النهار، اللهم لك الحمد. المهم البنات كنوعدكم نبقى نحط لكم فيديوهات زويونين ديال هذا الشيء هذا ديال اوريفلام. ومهم نشارك معكم اليوميات ديالي ان شاء الله بحول الله، والله يخطيكم. المهم هاد رمضان البنات راني كنبغي نصور غير الظروف البنات، ويدي بوحدي في الدار، وراكم عارفين تبارك الله 5 ديال الوليدات، وجمع هادي دير هادي دير هادي، ما كتلقاش الفرصة فين تنزل التليفون وتصور شي حاجة. المهم قبلوا على داكشي اللي غادي ندير معاكم، داكشي اللي غادي ننزل معاكم. ودعموني ووقفوا معايا، الله يخطيكم، الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم وصحيحتكم. السلام عليكم.